On a new level. I'm on a new level. هاي برا مالا نسخنوا ونعملوا 10 بومبات، 10 barres fixes، ونعملوا 10 مراوب ونروحوا. برا نسخنوا مالا. يا ودي، والسخانه اللي خلقها ربي هذه شنو وظيفتها؟ بص، السلامة جات. اهلا الولاد، ça va؟ ça va الحمد لله. Ça va، انا نترينيو. اي خليكم من تترينيو. يا آه. ملت راك مش راحت يا اخي، مضروب فيها؟ ما مضروب فيها لا شيء ودي، juste نتمنى خويا نبص التراب اللي تمشي عليها. كي مضروب فيها علاش ما تسرحيش؟ هي نحشم. كل يوم تجي ترينا لهنا. في بالي. البنات يحبوا شكون يغزلهم، اما بذكاء يكون لسين، عرفتها؟ والله ارجل واحد في صحابي. برا نروحوا تو. غير راهو باردة اليوم. لا علينا خويا، تعرف شو باش نعملوا؟ باش نسخنوا، نعملوا 10 بومبات، 10 barres fixes، 10 مراوب ونروحوا. هاي جيت كيما وصيتك، البنات يحبوا شكون يغزلهم. يدي جوك باهي يعني. وريني. اهلا الولاد، ça va؟ انا ça va. اهلا بيك. اسمعني، عندك شي papier باش نحي الحوميه نتاع مديحه؟ هذه مديحه خويا عندها صفة كتاب في الكرتابه، الكتاب لازم تتصفحه، والله انا قريته يا حروز مشيت. برجولية انا تعبت منها الطفلة هذه، الحم مديحة اسهل لك. مش موت على الثقافه، هاي راحوا تو غدوه خويا تصرف. البنات شي يحبوا؟ الرومانسي والكلام الحلو. هاي جيت وريني. Bonjour. بخير. ركز بقى خي... بيم ما علمكش تقول كلام حلو، تكون رومانسي كي صباح النور، صباح الزين، صباح التربية البدنية والنشاط والحيويه، يرني كالسون فوق ال survêtement. ان شاء الله لاباس. باهي هكا كلسون فوق ال survêtement باتمانة. يدي دخلت بعض، يلا غالب. غدوة اخر فرصة، راني ما عادش باش نجي. باهي هاي نروحوا تو غدوه نتصرف. طيب برا حروز نعملوا 10 بومبات، 10 barres fixes. وبرشا فلوس. بص هاي سليمة جات. Bonjour. هلا سليمة، ça va؟ Ça va، انا نترينيو. بيل ألف مرة قلت لك كي نجي نترينا ما نحبش نترينا على خويا، أنا ذكرني في ماكلت. باهي هكا توا شد جيب لنا شوية همبرجر ونقول لي نحي الباب ومستدعيك، خذ اللي كنتي زاد. بيم كاميرا فلوسك تحت راهو، خلينا نمشي نترينا خير. أنا بديت ما نحبش رزان في جيوبي. يا مشيت يا ايش بيك قار يا اخي، هكاك العباد توري في فلوسها. نروحوا وترت لي اعصابي، تو غدوه نشوفوا لها حل. خويا بالك انا عتب عليك، تعرفش كيفاش؟ تو نخليك وحدك. قول لها نحبك، البنات يحبوا الصريح. يا دي انا امي تحب الشروق. نعطي وقت ضمار توا، اسمعني هاي جات تشجع، قول لها نحبك. يا حروس يا حروس خلينيش وحدي. اهلا كاميرا، ça va؟ سليمة نحب نقول لك اللي انا نحبك ونحب نعرس بيك. وانا ما نحبش الصغار. انا بتاعتي مانيش مزروب راهو على الصغار، نعرس ونعيشوا وقت وبعد صغار تجيبوه كان تحب. شو عملت الرجال؟ يا خويا كيما قلت لي صراحة، قلت لها نحبك ونحب نعرس بيك، قالت لي ما نحبش الصغار يعني. قلت لها في اقل تو نعرس ونعيشوا وقت وبعد صغار تو نجيبوها. ايش قتل؟ سكت ومشيت خويا. يا بهيم موافقة. برحمة بوك. ولا يا حروز مش في وجهك طلعت خبرة تفهم امور بنات راك. غدوة مالا نخطبها. ايه يا صاحبي تعرف حق جيشني عنوانها؟ نعم. الخطبة.